صباح النور البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ توحشتكم يا اختي، شحال هادي ما صورت لكم شي فيديو في اليوتيوب. غير سمحوا لي البنات، والله انا في واحد l'événement غزاله درناها يا اختي في اسبانيا في برشلونه، دازت غزاله بزاف. للاسف ما صورت لكمش في الايام ديال l'evento في الداخل ديالو كلشي، ولكن الناس اللي متبعيني في انستغرام راه اكيد عارفيني علاش كنهضر. ونتمنى حتى نتوما اللي في اليوتيوب تمشيو للانستغرام، غادي نخلي ستوريات تما en evidencia باش هكا كلشي يعرف علاش الخدمة ديالنا فين وصلتنا وشنو كنديروا، وتبارك الله les niveaux اللي وصلنا ليهم، والتكريم اختي اللي داروا لينا. التكريم ما نقولش لكم، يعني شي حاجة واو. علاش كنقول لكم دائما اللي تخدم من دارها وتبغي تحسن من راسها فهاد ال network marketing هو ديالها. donc البنات ما تستغناوش على ولا ما تديروش بنفوسكم تقولوا انا غير في الدار ما غنعرفش، ولا الخدمة ديال الدار ما كتجيب حتى شي حاجه. بالعكس كتجيب، حنا كلنا عيالات قادات مقدات غير من الدار خدامات البنات، وكلنا الحمد لله كنتحصلوا على ارباح اسبوعيه. داكشي علاش ما كنبغي حتى شي بنت باقا تقول انا ما عندي زهر لا في الخدمه، انا ما كنلقاش اللي يقبلني في الخدمه، انا ما عندي ديبلوم، انا ما قريتش. هذاك الشيء كله ما كاينش البنات. بامكانك ما يكون عندك حتى شي حاجه، لا ديبلوم لا حتى niveau لا حتى شي حاجه، لان كلها والظروف ديالها. وهذا من البنات من الفريق ديالي، وتبارك الله الفريق راه معامر عامر بزاف ديال البنات اللي من مختلف انحاء العالم، ما كاينش غير المغربيات فقط، راه كاين حتى المصريات والجزائريات والتونسيات والمغربيات بطبيعة الحال. الفحلات راهم تبارك الله في جميع اوروبا وكندا وامريكا وحتى الدول الافريقيه. حاجة يا بنات، هذه الشيء ما ابغى اتكلمكم ان حسنه مش عشان صاحبتي، من احسن الشخصيات اللي هتعرفوها في حياتكم. حبيبتي حبيبتي حبيبتي، ما اقولكوش، وكلمتها واحده، ربنا وال product يخليك اللي يا بتاخدها ما اقولكوش. بصوا الاجسام خلتنا عاملين ازاي، حلوة حلوة ما شاء فراشات الله ورشيقات. ما شاء الله عليك مع حسنة. والله حلوة يا حبيبتي، كلك ذوق يا حبيبتي. يا روحي واحلى انتي. احلى events حضرناها مع بعض، احلى ايام قضيناها مع بعض، كانت اجازه جميلة وكان event جميل. ده بوجودك يا اسمعوا حسنة حبيبتي والله. وخليكم من اشتغلوا اسمعوا كل نصيحة هتقولها لكم، وانا واثقة 100% هتخليكم دايما للامان. ربنا يخليك يا حبيبتي يا قمر يا يا قمر احلى حسنه. قمر. معليش يا حبيبتي معليش، شكرا. مسكينه غزاله البنات شيماء، زعما شو اختي ماشي يقول المصريين دمهم عسل، فعلا دمهم اختي ماشي غير عسل، راه شربات وعسل وكله. عرفتي واحد الوقت دوزناه vraiment البارحة من عسنا حتى 4 الصباح كنضحكوا ونهضروا ونجمعوا وتعشينا البنات في 4 الصباح، عاودنا العشاء جانا الجوع. المهم وقت زوين في الصراحة دوزناه. غنحاول ن partager معكم اليوم شي حاجة هكا في الطريق لان باقي عندنا نهار طويل البنات. New convention. I will not tell you that we're gonna have a next convention next year when, but we decided with all the team that this organization. You see who is this is Carlos. You fine with that? You okay? Yeah, okay. And then please for the pictures a little bit like, it's like, firmer. Yeah, we ready? Okay. Good. So, we know we want to go to the next event and we decided to do local events. Okay? We're gonna do local events. We're gonna have one in March in Italy. We're gonna have one in France. La France! We're gonna have one in Spain. Yeah! Sorry. We are thinking maybe that we're gonna have one in Romania. We could go to Belgium. المغرب المغرب. And if you are fighting like crazy, we will do other countries too. We will do a country too for you guys in March next year. Are you happy with that? Yes. Okay. Before I let you the teaser, I wish you a safe travel. Be carefully. We love you very much. It's incredible what you're doing for us. If we are smiling, if we are happy people, it's because of you. Thank you so much. Goodbye from Barcelona. Teaser. Next year. الكبيدات، من بعد ما كملنا جينا باش نتغداو. خدينا الحوت. اللي جا لاسبانيا يا اختي وما كلاش الحوت راه ما كلا حتى شي حاجه، و surtout هاد البايله هادي جات بنينه، عندهم الحوت ولا ألذ البنات، وبيني وبينكم حسن من الحوت تاع الطاليان. المهم كون راه حوت المغرب كامل هادشي كناكلو فيه. ايوا بصحتنا وراحتنا. داز واحد l'événement واعر بزاف، داز زوين، نشطنا، ضحكنا، بكينا، غنينا، سهرنا، يعني درنا كل شيء. كانت مشاعر اللي كانت صادقة وصحيحه، لان vraiment حطني الله مع بنات تبارك الله ما شاء الله. ال team ديالي غزال بزاف، كلهم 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 باغا يخدموا على راسهم، وكلهم ظريفات، وكلهم بنات الناس كما كنقولوا. الحمد لله، هذه نعمه انك تخدمي مع بنات اللي هما في المستوى، وانك تزيدي بالتجارة ديالك القدام، وهما حتى هما تيستمدوا منك، وحنا كنستمدوا من بعضياتنا وكنتانسبيراو من بعضياتنا، لان هاد الخدمة خدمة ديال الفريق، كتبغي يكون العوين ضروري فيها. هنا جينا لهاد البلاصة هادي ناخذ شي تذكار من طبيعة الحال يبقى لينا وصافي. يعني راه ما درتش البنات جولة كبيرة كبيره. هنايا بقينا حتى ل 8 العشية تقريبا، عاد باش مشينا l'hôtel، خدينا les valises ديالنا ومشينا يا اختي للمطار. واخا ما صورتش معكم المطار وكل شيء داكشي، لان صافي درت غير في les stories ديال الانستغرام. يلا البنات، شكرا لكم بزاف وبسلامه.